السلام عليكم. أذكار الاستيقاظ من النوم. الذكر الأول: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الذكر الثاني: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعار من الليل فقال حين يستيقظ: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اغفر لي. غفر له. قال الوليد أو قال: دع استجيب له، فإن قام فتوضأ ثم صلى قبلت صلاته. الذكر الثالث: الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره.